السلام عليكم البنات، كي راكم غاية؟ لاباس الحمد لله. البنات نتمنى نسيبكم الفيديو تاعي بخير وعلى خير. البنات اليوم جبت لكم une jupe صغيرة تاع البنات، تاع البنيتات الصغارات. déjà نحتاجو نبداو على بركة الله. هذه البنات الطابطه تاعنا، انا déjà كنت مفصلتها البنات، معليش نعاود نورد نشرح لكم. كاين عندنا تاني هاد ال tissu اللي كان عندك، ماشي شرط كان عندك غير تول، ديري غير تول. هذه غادي نديرها parce que ما بقاليش من هذا، غادي نديرها في الحزام لهنا البنات مع لاستيك. من بعد نقول لكم شحال نحتاجو لاستيك والقرداش غنفصلوها. هذا اختياري، الا كان عندك القماش هذا بزاف، هذا مش غير نديكوري به، غير نعدل به، الا ما عندكمش ماشي مشكل. نبدو البنات على بركة الله. شوف هذا هو القماش تاعنا البنات، نتنيوه على اثنان، نعاودو نتنيوه على أربعة. هايدا البنات، هكذا الجهة المغلوقه البنات خلوها هنايا عند الراس. كما هاد الفصاله البنات شحال تدخل من هنايا، normalement هنايا غنرفدو 8 من هنايا. دوك من بعد غنوريكم على القماش نيشان. normalement نرفدو 8، انا ما غاديش نرفد 8، غادي نرفد 4. ها هو ديال البنات هكذا 4 وندور هكذا البنات. نوريكم عفسه parce que المبتدئات، toujours انا نهضر على المبتدئات، ما تروحيش كما اللي نروح انا directement. هكذا تبعي هكذا، ولا البنات ديري هكذا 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 هكذا، ومن بعد هذا تبعي عليه كما هكا. شوفي هكا ونعاودو هيا قيسو على حساب 4 سنتيم، نتبعو كما اللي قلنا هكذا. toujours ندير نقطة من ونقطة من هكذا هكذا هكذا، كمل نجمعو بين النقاط تاعنا هكذا. نجيبو المقص تاعنا نبديو لهنايا. هادي البنات هنايا نتاع البطن تاع الكش، نحيو هادي ونعاودو نحيو لهنايا. هايدا البنات هاهي، نعاودو نحلو من هاد الجهة. هاد البنات هاي جات عندنا jupe هذا بهاد الشكل. هذه هي la jupe تاعنا البنات، ومن هنا نديرو لها لاستيك. كنخدموها البنات تبع البنات. انا عندي القماش، نحتاج التبطينه البنات، نحتاج هذه على زوج، نحتاج كما اللي قلنا ناخذ 8 سنتيم البنات لهنا في الكرش على حساب 8 سنتيم. هادي هايدا كما اللي وريتكم في الورقة. هايدا نعاودو البنات، ما نعبروش من هنايا، نعاودو نهودو البنات لهنا. سمحوا لي البنات، هكذا نرفد 25 سنتيم لهنا على حساب 25 سنتيم. تجيني نيشه 25 سنتيم البنات. نروحو كيما هاك هكذا. انا ما عنديش، ما نحيش بزاف، نحي منا البنات. حتى لهنا هكذا. البنات انا ندخل غير منا parce que راه عندي الحساب هذاك هو، انا غير باش نوريكم. نزيد نقص شوية. كما اللي فهمتكم البنات كيفاش تخدموا ديروا طارطه على 4. انا بغيت نديرها على 2 parce que عندي حتى الاخر في زيادة. البنات عاودي قلنا ندخلوا منا ب8 سنتيم البنات، ومنا ب25. نعاودو لهنا نحيو هادي، تبعوا على العبر اللي درناه. هادي لاجيب تاعنا هكذا. البنات عاود الطرف الفوقانيه البنات نعاود نقصوها على حساب هادي. ما قديتيش تقصي ديري غير هاد المثلث اللي راه عندنا هكذا، هاد المثلث اللي راه عندنا نديروه نحينا منه هكذا. ونسيت باش نقول لكم البنات كما اللي قلنا منا نهودو ب8 ولا هنا عندنا 16 البنات. ديرو كتان على 4. انا البنات انا هاد la jupe ما عنديش لمن البنات نعاود هاني قطعت هادي كما اللي قلت لكم البنات. انا كما اللي كنت باش نقول لكم سمحوا لي الفيديو قطع، انا ما عنديش لمن نلبسها، انا ماشي غير برك نوريكم موديل وصاي، يعني برك نوريكم موديل. انا عاود نقصو هادي لهنايا 8 على 16 سنتيم، نزيد كاش ما نضرب فيها من البنات، ونلاقيو هادي مع هادي. كنقصو نلاقيو هادي مع هادي بالخياطه البنات. نعاود نوريكم، نعاود نولي نعطفها منا نوريكم البنات واش غادي نعاود ندير. عاودي البنات جاتني حشويه ضيقه البنات، زدت لهنايا زدت هاد الكريطه ها هادي البنات. من بعد اللي خيطت منا حددت ونقول لكم شحال زدت لهنايا. نتوما كي ديروا داك العبر يخرج لكم نيشان هكا. 8 عندي 23 سنتيم هكذا. ونجيو لهذا عاوتاني خيطته في الوسط هنا. نعاود نديرو فوقه. نجيو لهنا البنات هكذا، ندخلو الابره تاعنا البنات هكا، ونروحو نديرو كشكاشه. واللي عندها البنات الماشينه فيها دير فيها الكشكاشه البنات دير عادي. راني ماشي غير كيما هكا نروح معاها عشوائي. هادي درنا الكشكاشه البنات. هادي عبروا على حساب، سكموها شوية، نعبروا على حساب هادي هكذا. انا نكتفي بهذا القدر ونجيب عفوا كتانو هكذا tissu من هذا الفوقاني parce que التحتاني مقدنيش. نجيبو كرده كيما هكا هكا ونعبرو على هذا التحتاني. نروح هكذا على 4. على 4. هكذا نوفيو هكا شوية. نقول لكم شحال عندنا على 4 كيما هكا. على 4 عندنا 13 سنتيم. على 4 نعاودو نهودو ب6 سنتيم. هادو البنات باش نديرو به لاستيك البنات. نقص هكا على 4. 6 سنتيم. هكا. باش نديرو لاستيك. البنات نجيو نديرو قرطه كيما هكا باش نديرو لاستيك. ما بقاليش من هذاك ال tissu اللي حاب نخدم به، ما عادش ندير غير من هذا. نديرو بنات 13 سنتيم، هادي 13 سنتيم كيما هكا. على 8 ها هادي حطيت لهنا نصو البنات. حطيت لهنا هايدو. هايدا باش نديرو لاستيك تاعنا. ها هادي لاستيك عفوا، كي نخيطو هادي مع la jupe عاد نوليو نبلعو هادي هكذا. نديرو هادي البنات، نعاودو نديرو هادي، نخيطوهم مع بعض. نخيطو هادي البنات، نعاودو نخيطو هادي القرطه البنات، نديرو فيها لاستيك ومن بعد عاد نلصقوها في هادي. دوك نعاود نفهمكم البنات. هاني خيطت هذيك القرطه البنات على ديك الكشكاشه، نعاودو نوليو نجيو لهنايا ونخيطوها هكا. نجيو البنات لهنايا نديرو الحافة مع الحافة هكذا فين درنا هذيك الخياطة، ونعاودو نلاقيو البطانة البنات مع البوندا اللي درناها تاع لاستيك. هكذا البنات نلاقيوها، وماذا بينا البنات نديرو كيما هكا باش نقبطو الوسط و ميم طون نمشيو باش يجينا نيشان معاها هكذا. كتبتي هنايا هكذا، نقبطو على مسافة بعيدة هكذا. عاودوا البنات راني كملت. البنات بغيت نقول لكم ثاني عفسه وحده للمبتدئات، toujours نهضر على المبتدئات. كي لا خفتي راسك تنغبني، عفوا لا خفتي راسك تنغبني، بلعيها هادي، خيطيها هي الاولى، خيطيها منا كامل من الداخل، عفوا خيطيها من هنايا بلعيها، ومن بعد جيبيها ركبيها على هاد ال tissu وقبطي منا ومنايا ب les épingles ولا بالمساسك وخيطي باش تجيك عبر نيشان. شوف عفوا هذا دروك انا نروح نخيطها منا ما نبلعش باش ندير لاستيك حتى اللي ندير لاستيك ونبلعها منا. وهكا البنات ندخلو لاستيك تاعنا هاد la bande اللي درناها، ندخلها البنات نكملها نعاود نرجع معكم. لاستيك تاعنا هذا نخيطنا لاستيك تاعنا البنات، نحو هاد الزوائد، نحو هاد الزوائد. ها هو البنات، نحو البنات la jupe تاعنا كيفاش جات. انا راني ماشي نعاود نزيد نديكوريها هنايا. هاودي البنات هذا الشريط تاع تول البنات نديرها تاع على زوج، شحال فيه البنات، فيه عفوا فيه 37 البنات. عندنا هنايا الفوق نديرو 7 سنتيم. من تحت البنات نعرضوه باش يجينا باين، نديرو حتى 10 سنتيم. هنا شحال قلنا نقل البنات؟ هنايا 37 على 2. باش نوريكم كيفاش نديرو له، واللي ما عندهاش ماشي مشكل، ما يشقاش تحفيق. انا نمشي نديرو غير ديكور هكا البنات، نقبضي كما هكا، تعاودي تجيبي هاد الجهة على شكل بابيون البنات، هكا على شكل بابيون عفوا. نجيبو فين درنا الخياطة، نحكموه بالابره والخيط، نحطوه عادي. البنات الشكل النهائي تاع لاجوب تاعنا، هذا الشكل النهائي. تبغوا البنات ديروها كما هكا في الوسط، تبغوا ديروها كما هكا هكذا. لاستيك نسيت البنات باش ندير لكم شحال درت لاستيك، راني دايرة 20 21، سما نديرو 42 البنات، 42 سنتيم على حساب البنيته اللي عندكم وعلى حساب la taille اللي ديتها لكم الاولى. البنات نتمنى تكون عجبتكم هاد la jupe تاع اليوم، ما تنساوليش abonnez لي الفيديو و j'aimez لي البنات باش توصل لاكبر مشاهده، والسلام عليكم.